اخلص العطلة اروح للزيارة، بعدين اسبوع واروح الاربيل. اخلص العطلة بالطوبه. راح اخلص العطلة بالطلعات والسفرات، واكيد لازم نستغلها بالقرايه. راح اخلص العطلة العب بوبجي. راح اخلص العطلة العب بيس وطوبه. راح اخلص العطلة اروح البيت جدي العب بالموبايل، اطلع بالشارع العب طوبة ويا جماعتي. راح اخلص العطلة بيت جدي وملاعب طوبة. راح اروح اسافر للشمال، ورا اروح بيت جدي. وين راح تخلص العطلة؟ اروح اسافر، راح اروح اطلع العب طوبة. هاي. وين راح تخلص العطلة؟ طوبة، طلعه، ناكل وننام. راح اخلص العطلة اكل ونوم وطوبه. اقضيها العب طوبة. نخلصها طوبة. اقضيها طلعات ويا جماعتي وبوبجي ومطاعم وهاي كل شيء. يعني كلها بوبجي، طلعات. السلام عليكم. والله اروح العب بوبجي. نوم وبوبجي وطوبه. راح اخلص العطلة طوبة وبوبجي وطلعات. اخلصها طوبة. راح اقضيها كلها لعب وطوبه وهاي. نوم ولعب وموبايل. هاي.